بعد le succès تاع Guérilla خرج البوم جديد Soolking. البوم الاول. الالبوم الاول Les fruits du démon. Déjà علاش الاسم هذا؟ Parce que فواكه الشيطان هذوما جايين في One Piece ثاني، كي تاكلهم يولوا عندك les pouvoirs، يولوا عندك pouvoir magique، راك فاهمني؟ انا j'ai toujours comparé، عندي اغنية قديمة واسمها Barbe Noire ثاني اللي جاية personnage في One Piece، دائما نكومباري les fruits du démon هذوما اللي يمدوا un pouvoir بالشباب، la jeunesse éternelle كيما يقول لك، و que ce soit ال pouvoir ولا الدراهم، فهمتني؟ إيه، علاش حبيت نسميها هكا الالبوم تاعي؟ Parce que في الالبوم نحكي بزاف على ال pouvoir، la notoriété، الدراهم، la jeunesse، ونقول في الالبوم تاعي من داك باللي voilà كاين شي صوالح اللي حنا بالك يبانوا لنا ملاح. ماشي غير في الالبوم تاعي، قلتها في كاع لغنا، par exemple Blanco Griselda freestyle OKLM قلتها هذه، كاين باللي حفايس بالك يبانوا لك ملاح alors que هما تفاهات تاع الدنيا، فهمني؟ اللي رانا بالك la plupart غارقين فيهم بلا ما جايبين خبر، pardon، بلا ما جايبين خبر. Mais مليح الانسان يتذكر هاد العفايس باش يعاود يسغومي en question.